في كربلاء المقدسة أمام الفروع، والقدر ما قدر والشلح ما عبر. شنو اليوم؟ استغفر الله، بالمقطع كفر، سب، يعني قال هيك هيك من الله. طبيت على التعليقات، بنية كليته ممكن حساب زحفت، كلها تضحك، كلها تضحك. اريد لو واحد معترض، ماكو ولا خير معترض. هاك أمة محمد كلها تضحك. لين افترض ساب السيستاني كان صار الدنيا تحترق. لو ساب فلان زينوا شعره، لو ساب فلان شاكتلوه صكوه، بس الله عادي. لك ما شايف هيك مجتمع خايس، والعباس الفاضل مجتمع خيسه خيسه. الله سبه عادي ماكو اي مشكله، بس السب انسان لا ما يصير، قانون وتلقون تاكات للامن الوطني، محتوى هابط، هذا سب فلان شخصيه، بس الله كله تضحك.